خوتي السلام عليكم. رجعنا الحمد لله بعد غياب طويل. اول حاجه سنه سعيده للجميع، و2020 تدخل عليكم بالصحه والعافيه ان شاء الله. هذا الفيديو هذا درتو باش ندير واحد بتي ريزومي ديال اوماجيز فيرسيون 2. كما لا بليبار عارفين كنت بديت الفيرسيون الثانيه ديال اللوجيسيال. كما كتشوفوا هنا في الفيديو عندنا اللوغين جديد، لونطري ديال اللوجيسيال ملي كنفتحوه اول مره شنو كيخرج لينا. من بعد ملي كنديرو اونطري كتجي لاباج الاولى الثانيه باردون ديال لي موديول اللي تزادو جداد. باغ اكزومبل كنشوفو هنايا زدنا واحد الموديول ديال الفاكتور خرجناها برا، بورتون في الاخر القديم كان وسط لي فونت. عندنا لي زاليرت كيعلمونا على الستوك مين كيهبط مين باغ اكزومبل مكتبقاش السلعه. دخلت لي ستاتيستيك اوسي. عندنا باغ اكزومبل لي بروموسيون اوسي باش نصيفطو دي بوبليسيتي بارامترابل. بون ندخلو نشوفو كيفاش ولات الانترفاس جديده. باغ اكزومبل غنفي كليك سور لي فونت. الوغ فوالا هنا عندنا ليكرون جديده، الديساين جديد. باغ اكزومبل هنا كنشوفو ليكرون ديال لي فونت، كاع لي زوبسيون اللي نقدرو نديرو. شنو الجديد اللي زدت هنا هو باغ اكزومبل حيدت لي فيلتر دخلتهم هنا في المنيو. كنبغيو الفيلتريو on a filtre paramétré. On a un autre filtre par exemple pour filtrer avec les clients, par client pardon. و عندنا المنيو تا هو تبدل، الديسان تبدل، ستوك اوسي. لي فيلتر تا هما تزادو في لي ستوك، بورتون في الفيرسيون 1 مكانش فيه لي فيلتر. الفيلتر باش كينفعو فيلتري على لانفورماسيون، يكون عندنا بزاف ديال لي زانفورماسيون كنقدرو نقلبو باغ ريفيرونس باغ مارك باغ كونتيتي باغ اكزومبل. عندنا لي موديول جداد اللي ما كانوش في الفيرسيون الاولى، باغ اكزومبل لي بروموسيون. لي بروموسيون كانت عندنا ولكن كانت هنايا الفوق في المنيو، دخلتها في لي موديول هنايا في اغوش. ملي كيكون عندنا لي كليون هنا كيخرجوا لنا في هاد لا طابل كاع لي كليون. هنا كنكتبوا لو تيتر لو ميساج، كنديروا بتيت ايماج اللي كنزيدوها وكنصيفطوا لا بوبليسيتي لكاع لي كليون اللي عزلنا. عندنا سيدي لي فاكتور اوسي تا هما خرجناهم في ان اوتر موديول ابار. عندنا كاع لي فاكتور اللي كاينين نقدروا نفلتريو، نقدروا نسوبريمي ناكتواليزي لا طابل، نقدروا نشوفوا اون فاكتور. نديرو كليك على هاد ليكرون، على هاد ليكون وكتفتح لينا لا فاكتور. في بارامتراج زدنا واحد لوبسيون جديده وهي جوج ديال لي زوبسيون جداد. هي هنايا المينيموم ديال ستوك. باغ اكزومبل حنا بغينا هي اللوجيسيال يعلمنا من ستوك يوصل لزيرو. الوغ هنا كنبارامتريو على زعما لو نيميرو اللي بغينا باش الاليرت تلونسا. الوغ مين اون فوا كندخلو هنايا الرقم اللي بغينا باش تاكتيفا الاليرت، كنمشيو لي زيكرون ديال لي زاليرت هنايا وكنلقاو بان باغ اكزومبل هنا ما كاين حتى اليرت لان ما عندي في ستوك حتى واحد قل من زيرو. الا كنا بارامترينا باغ اكزومبل هنايا على جوج، يعني كيعلمك مين كيبقاو جوج. باغ اكزومبل ملي كندخلو على الاليرت كنلقاو ان هنا كيكتب لنا نيميرو 2. ومين كيكون عندنا لي زاليرت هنايا، دابا ندير واحد فيديو سبيسيال على لي زاليرت ونشوفو لي دوني. دابا ما كاينش لي دوني. كتقدر ديزاكتيفي الاليرت هنايا، نمشي في هاد ليكون هذا ديال هاد الجرس وكنأكتواليزيو لا طابل باش نشوفو اللي كاين. اون بليس عندنا اون اوتر اونطري هنايا. دابا ما كتخرجش لان ما كاينش لي دوني. دابا ندير واحد فيديو كما قلت قبل غيكون ديطايي لي زاليرت ونشوفو كيفاش كيخدم. دابا كنديرو غير واحد يعني انتروداكسيون على كاع لي موديول جداد، ما ندخلش في لي ديطاي. عندنا هنايا ستاتيستيك، هذا حتى هو واحد الموديول جديد. الستاتيستيك عندنا لي بينيفيس ديال باغ جور باردون زعما باغ une semaine, 2 semaines, 1 mois, 2 mois, 3 mois ou là personnalisé. Personnalisé كتقدر انت تعزل depuis jusqu'à d'accord. وهو كيخرج لك هنايا كاع اللي ربحتي نت باغ جور. باغ اكزومبل هنايا فهاد ليكزومبل عندي فهاد لي دوني اللي كاينين دابا باش ما كاينش لي دوني في لوجيسيال مازال خاوي. عندنا دو فونت
في لي ديرنيي 7 جور. داكوغ، عندنا وحده هنايا في 4 باغ اكزومبل، ملي كنحطو لا سوري فوق لو بوا كيخرج لينا واحد لا شيفر، كنشوفو لا ميم 450 سي لا ميم شوز كنا ايسي، وهنا سي لا ميم شوز. داكوغ، بغينا نشوفو باغ اكزومبل لو ديرنيي 15 جور، جوست كنعزلو هنايا البيريود اللي بغينا وكنديرو ابليكي، اوتوماتيكمون اللوجيسيال كيخرج لك لي بوين دو شاك جور افيك زعما بالربح ديالك اللي ربحتي في هاد النهار، كيجمع كاع لي فونت اللي دارو داك النهار، كيحيد كينقص لو بري داشا ومن لو بري دو فونت، وديك لا سوم كيبقى كيجمع كاع لي فونت ديال لو جور وكيافيشيها هنايا فهاد الميديان. عندنا واحد اخر هنايا اللي هو باغ موا. داكوغ، يعني هنايا كنقولو ديرنيي موا، لي ديرنيي 2 موا، لي ديرنيي 3 موا، و حتى 12 موا. داكوغ، كتشوف هنايا كاع شنو عندك. باغ اكزومبل هنا فهاد لو موا، لو ديرنيي موا ما كاينش دي دوني. داكوغ، الوغ ما نشوفو والو، يعني دابا ندير ان اوتر فيديو تا هو ديال ستاتيستيك سبيسياليزي باش ندخلو لي دوني ونشوفو، نديرو ان بتي جو دو دوني ونشوفو كومون سا سباس، كيفاش خدام وداكشي. بون هادي البينيفيس الربح. عندنا لاج دي كليون، هنا كنقدرو نشوفو لي كليون ديالنا لاج اللي عندهم. باغ اكزومبل هنايا عندنا سولمون من 30 حتى ل 50 عام. عندنا سيفيليتي، يعني واش فام ولا اوم. باغ اكزومبل عندنا هنايا فهاد لو بتي دون اللي عندنا لي كليون، دخلنا لي كليون، عندنا 3 كليون. داكوغ، عندنا 3 كليون، وعندنا هنا سيفيليتي، عندنا لو بروميي مسيو، دوزيام مدام، و تخوازيام مسيو. الوغ عندنا جوج، 2 زوم و اون فام. إلا رجعنا هنايا راه هادشي اللي كاين. عندنا دوزنا هنايا السوري فوق لي فام كتخرج لنا واحد، دوزنا هنا كيخرج لنا جوج. عندنا هنايا دي نوفو كليون، يعني لي كليون لي جداد و لي كليون اللي رجعو، اللي شراو من عندنا وعاودو شراو. باغ اكزومبل هنا كيقول لنا لي زونسيان كليون اللي عندنا دابا، عندنا واحد يعني شرا أكثر من مرة، وعندنا لي نوفو جوج، يعني جوج ديال لي كليون شراو غير مرة وواحد شرا 2 فوا. الوغ سي ان اونسيان كليون رجع. علاش هاد لانفورماسيون هنا؟ علاش درت هاد ستاتيستيك؟ انا كنظن الا زعما مزيان الانسان الا كان عنده افير ديالو، باغ اكزومبل فهاد لو كا هذا اوبتيسيان، يعرف بلوز او موان لو سكس ديال، يعني السيفيليتي ديال الكليونتي ديالو، لاج، المسائل، لان هادشي هذا كيورينتيك باش ملي كتجي تشري السلعه من ان فورنيسور كتعرف شنو تشري، شنو الكليونتي ديالك، واش دي زوم سون دي فام، شكون اللي كثر. انا كنظن الا كتنفع. وهنا كنشوفو بلوز او موان شنو ربحنا، لي فلو زعما البينيفيس اللي عندنا باغ جور باغ موا، كنقدرو نكومباريو. تقدر تبيرسوناليزي هنايا لا ريشيرش باغ اكزومبل، يعني انتريسون. وشنو اللي مازال ما شفناش هنايا في باغ اكزومبل الكليون قديم، ما كيبان ليا هادشي هذا كامل. عندنا المنيو هنا تا هو جديد هذا، يعني هنا كتشوفوا اوتوماتيكمون شكون هو اليوتيليزاتور اللي كونيكتي. في هذا لو كا هذا انا روت، لو رول اللي عنده. كنا هضرنا على لي رول في الفيرسيون الاولى. هنا عندي الرول ديال روت، يعني الفول كومبلي. فيرمي لابليكاسيون، لا كليكيت على اسيبتي سافير. عندنا سو ديكونيكتي، كنرجعوا لاباج ديال اللوغين. عندنا ابروبو دو نو اكرون، بتيت اكرون باش نعرفوا بها على الاوماجيس، يعني شنو كنديروا، شكون حنا. باغ اكزومبل كلينيك، لا سي اون في كليك كنشوفوا هنايا بتيت ديسكريبسيون، كنشوفوا هنايا لو سيت. إلا شي واحد بغا يتكونيكتا معنا باغ اكزومبل بور فيغ اون اميليوراسيون ولا اون ايفولوسيون ولا كوريجي ان بوغ باغ اكزومبل. وعندنا سي تو، يعني ما با دو غون شوز. وهنا لو سيت ديالنا باش تكونيكطاو معنا، يعني لو سيت راه كنعرفوه كاملين، سي سلويلا. انا ندوزو لكم لاباج، اتونسيون. فوالا، هادي هي لاباج ديالنا. إلا دخلتو دابا
راه مازال en construction le logiciel, مازال ce n'est pas publié. D'accord. تابونيو هنا، ديروا الايميل ديالكم يتابوناو، باسكو هادي عندي واحد لا ليست ديال كاع لي جون اللي دخلوا هنايا الجيميل ديالهم، باش مين غيطلع اللوجيسيال غيكون واجد و غنبوبلييه هنايا، غنونفويي واحد الميساج اوتوماتيكمون لكاع ديك لا ليست اللي عندي ديال لي زيمايل اللي دخلوا، باش زعما نعلمهم بان راه سي ديسپونيبل. Et le reste c'est la même chose. Une fois que téléchargé, خصك code d'activation، يعني كدير واحد demande هنايا ديال code d'activation. Le plus intéressant هنا هو votre email يكون correct، لأن هي فين غنصيفط le numéro de code d'activation. و après c'est tout. هادشي اللي كاين. من بعد غندير واحد الفيديو على statistique باش نشوفو comment ça marche. غنديرو واحد الفيديو على alerte، غنديرو واحد الفيديو تا هو سبيسيال على لي فاكتور، وغنديرو واحد الفيديو تا هو سبيسيال على كومون بارامتري على الريكوبيراسيون ديال لي دوني ديال باز دو دوني. كنديرو هنايا واحد كنجينيريو واحد كوبي د باز دو دوني ديال كاع لي دوني ديال اللوجيسيال. سي تري امبورطون هذا، لان بزاف د المرات كيخسر لينا البيسي، كتوقع شي حاجه كتبلوكا ولا كتمسح لابليكاسيون، ما عرفتش اي حاجه كتوقع في البيسي، يقدر يوقع شي مشكل. شنو غاد جينيري الباز دو دوني؟ يعني كتكوبي كاع لي دوني اللي عندك في واحد الفيشي كيبقى كتحطو في شي بلاصه سيكوريزي، باش الا وقعت شي حاجه تقدر تعاود تانستالي اللوجيسيال وتعاود تريكوبيري لي دوني ديالك في هذا البوطون ريستوري. هاد البوطون ريستوري كنكليكيو عليه، شنو كنديرو؟ كنمشيو نجيبو لي دوني ديال لا باز دو دوني اللي كنا حنايا جينيرينيهم من قبل وكنعاودو ندخلوهم. هذا تا هو غندير فيديو وغنشوفو كومون سا مارش وشنو هما لي ريسك وشنو هما، زعما نهضروا على كلشي ان شاء الله. وخوتي ابخي سا راه صافي ما بقى عندي يمكن ما نقول لكم هنايا، ما نطولش على وقتكم، والفيديو الجاي ان شاء الله.